لكم في لاشين ديالنا Gearbox Maroc. اليوم معنا لا فواتور كومباكت ديال لو كونستركتور المون BMW سيري 1. غنخليكم مع لي فوتوستاب ديال لا فواتور من برا وعاد نهضروا عليها ونهضروا على لي شونجمون و لي موديفيكاسيون اللي جاونا فيها بارابور لا بروميير فاز ديال لا دوزيام جينيراسيون. خليكم معنا. Bon, parlons de l'histoire de la série 1. خرجت لنا pour la première fois في 2004 ووقع لها le recyclage في 2007 وهذه اللي قدمنا اليوم سي لو موديل روسيلي تاع لا دوزيام جينيراسيون اللي خرجت لنا في 2011. Commençons par les changements في la face avant. هاد les optiques كيجيونا دو مانيير هوريزونتال ماشي بحال لا بروميير فاز. وعندنا هنايا لالوجين وفيهم ليفي تاع الانجل ايز. لا كالوندر ou bien les deux calandres تاع بي ام كيجيونا نوار مات. كانوا نورمالمون كرومي ولكن البروبريتير تاع لا فواتور رجعوا نوار مات. لوغو بي ام كي امبوزون. بار شوك ام كيت اللي كيعطي لا فواتور واحد لا سبورتيفيتي و بيان سور سون اوبليي هاد لا لام التحتانيه اللي كتعطي لا فواتور واحد لاغريسيفيتي وواحد لا سبورتيفيتي و ايروديناميزم تيكون زوين في الطريق. بون بالنسبه لو بروفيل ما كاينش غون شونجمون بحال لا بروميير فاز. الا جيت تشوف مثلا لي زيكستريميتي كتلقى لي زوبتيك و لي زوبتيك افون اغيير مبدلين. بالنسبه لي فيتر كيجيونا الكونتور اون شادو لاين نوار بريون. هاد لي سكون ابل هاد لي بواني تيجيونا اون كولوري نوار. بيان سور سون اوبليي هاد لي جونت ام تيجيونا 18 بوس افيك ان كولوري نوار و لي كاش فران تيجيونا جون. سا نو رابيل لي فواتور فيراري. لا لام تحتانيه ان بيرفورمانس بيان سور كلشي على هاد لو بادج ام. بالنسبه لا فاس اريير كاين ان غون شونجمون من هاد لي زوبتيك تيجيونا دو مانيير هوريزونتال زوين. بدا انايا شخصيا جو لي بريفير على لا بروميير فاز اللي كانوا ما عرفتش ما كانوا حتى شي معنى الديزاين ديالهم. نا او موان كيجيو زوين. لوغو بي ام هنا لو بروبريتير تاع لا فواتور دو اون نوار و لو غري عوض le blanc ou le gris ou le bleu. Pare-choc M qui est sportif et c'est la voiture des cartouches sportifs. La couleur الصراحة كتجي في طوموبيلة روعة. هاد ce qu'on appelle هاد diffuser اللي كيجينا الفوق كيعطي لا فواتور l'aérodynamisme اللي خاصها. كتمشي في الطريق مزيانة سوبل. كتمشي مزيان sans aucun problème مع الريح ولا شي حاجة. كيكون حتى سكون ابل داك سكون ابل ليزولاسيون ديالها في الطريق كتكون مزيان. لونتين و عندنا بيانو بلاك في لو توا. مكايناش نساليو من لا فاس اريير سون بارلي ديال هاد على هاد لي بو ديشارمون اللي كيجيونا اكرابوفيتش وكيعطيو الطوموبيل واحد الصوت في الطريق زعما صوت تاع وحش داما صراحه. عندنا هنا دو بو. بون بالمناسبه لا فواتور اللي معنا اليوم ماشي اي فيرسيون سبورتيف باك ام اللي كيجيو فيه زعما بوكو دو شوز. كيجينا فيه البارشوك افون سبورتيف بارشوك اريير سبورتيف لي جونت ام لي بادكاس ام لي ريتروفيزور ام كما كتشوفوهم هنايا. سكون ابل يعني كتجي مختلفه بارابور لي زوت فيرسيون. دونك بارلون دو فيرسيون عندنا لانج باك سبور urban ou la version sportive pack M. Parlons des concurrents de la voiture هذه. في les allemands غندويو على la Mercedes classe A, l'Audi A3, la Volkswagen Golf, la Seat Leon, l'Opel Astra. Donc هادو هما لي فواتور
الماند اللي كاينين. غندوي عاوتاني في لي فرونسيز بوجو 308. رونو ميغان ما كتنافسهاش با فريمون. لي زاميريكان كاينه فورد فوكس الا كانت اون فيرسيون اس تي ولا شي حاجه اس تي ديزل. كاين لي فيرسيون ديزل تاع فورد اللي تيكونوا سبورتيف. دونك هادشي اللي كاين. في لي جابونيز عندنا هوندا سيفيك. Parlons des motorisations, معنا اليوم لا موتوريزاسيون 120 تي ان 4 سيلندر ديزل تاع 190 شيفو. عندنا دوطخ فيرسيون بحال 118 تي اللي فيها 150 شيفو. عندنا 16 تي اللي فيها 116 شيفو. وعندنا 25 دي اللي فيها حتى هي 225 شيفو. كتكون تري بويسون. الناس اللي كيتبعونا من تونس من كاع لي بيي بترولي عندنا دوطخ فيرسيون اسونس ولكن ما عرفتش بالضبط شحال عندهم في لا بويسونس. دونك عندنا 116 اي 118 i, 120 i ou 125 i je pense, ou 123 i. دابا ملي شفنا الاكستيريور تاع لا فواتور غنشوفوا الانتيريور ولكن دابا نشوفوا السوارت تاع لا بي ام. هما هادو نحلوها بعدا. هذا لو بوطون باش كتحل، لو بوطون باش كتسد، ولو بوطون باش كتحل الكوفر. غنشوفوا لي شونجمون و لي موديفيكاسيون اللي جاونا فيها من الداخل. دونك هذه هي لا بي ام دبليو سيري 1 من الداخل. غنخليكم مع الفوتو ستاب ديال لا فواتور عاد نهضروا عليها. La BMW série 1 qui gêne d'abord un volant M, un performance, qui gêne en Alcantara, tu es maniable, il te pousse à faire des accélérations, à oser de grande vitesse. Et on a les touches qui concernent tout ce qui est cruise control, tout ce qui est limiteur ou régulateur de vitesse, et tout ce qui est multimédia, téléphone, la radio, couché. هذا البوطون هذا كيدير لنا l'active sound, l'exhaust و كاع داكشي اللي. دونك لو فولون ام كيما قلت لكم مانيابل. عندنا لي باليت في الجنب زعما كدوز لو مود مانيوال. هادشي اللي كاين. لو كونتور كي بيان ليزيبل غادي نوريه لكم من بعد. وهنايا هاد لي كوموند بور ريغلي تو سكي مثلا اسوي كلاس سكون ابل كلينيوطون. زعما لا فواتور ما شاء الله كتجي توب. دونك بالنسبه لي زايغاتور هنا في لابلو سونترال عندنا لي زايغاتور تيجيونا كبار. كتعتبر بي ام دبليو سيري 1 لا فواتور كومباكت اللي عندها لي بلو غون زايغاتور. زعما ما كاينش ما كاين اكبر منها زعما في لي كومباكت. عندنا ليكرون هذا سونترال اللي فيه 6.5 بوس كيجي عندنا كبر في لي زوطر فيرسيون. tu peux le manipuler من هاد لا كونسول هنا اللي عندك هنايا في التحت. فيه منيو راديو تليفون ميديا زعما تو سكي ملتي ميديا. سينيال ديتريس كوموند راديو كتزيد الصوت كتنقصو كدير كلشي. لي مود باش كتسوق عندك هنايا. و بيان سور هنايا عندك لو بوست دو كليماتيزاسيون ديال لا فواتور. عندنا بالمناسبه في هاد لا فواتور اون كليم اوتوماتيك بيزون في لي بلاص قداميين واللورانيين. عندنا هنا لو فيد فيتاس ام و نسكون ابل فيه 6 فيتاس بوط ستيبترونيك زد اف. هنا لي مود عندنا لو مود سبور ايكو برو كونفور وهذا لو بوطون ديال ستابيليتي. دونك هنا عندنا دي زابليكاسيون اون كاربون فايبر تيجيونا في هنا لتحت في لا فواتور في الجناب في لي بورت يعني كيجيونا دي زابليكاسيون كاربون فايبر. عندنا حتى في لو فولون. وهادشي كيفكرك باردون في لو كوتي ام تاع لا فواتور. دونك صافي عندنا سيري اون تيسو في هاد لي سوربيكور اون روج ولا باتاغون كتجينا تري سباسيوز. هاد لي ريتروفيزور تيجيونا دو مانيير اوريجينال و ça fait longtemps que BMW utilise ces rétroviseurs. Donc بالنسبه للباس arrière سي سباسيو
ما كاينش زعما زعما جالسين الاز ما مضيقينش، ماشي بحال دوطخ كومباكت، ماشي بحال 308 ولا لا ليون. هنايا مزيان و سون بيان اسي بيان انستالي. هاد لو تونيل دو ترانسميسيون تيجي كبير بزاف تري امبوزون، وصراحه كاع ما تقدر تجلس في لا بلاص سونطرال هنايا في اللور. لي زايغاتور كيما قلت لكم قبيلات، و فوالا هذا هو لي بلاص اريا تاع لا سيري او. دونك دابا غنديمارو لا فواتور، هادو هما السوارت غنحطهم هنايا، نبركو لاكس لا بيدال دو فران. لو سيستيم ماكس اكزوست ديال لي نيفو. Très bon couple. L'avantage de la voiture هادي زعما tu peux gérer tout ce qui est exhaust. عندك واحد السيستم هنايا، نرجعو لا فواتور كيما كانت. هذا هو لو صوت، هذا هو لو سون اوريجينال، كتبرك بحال هكا شويه. نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3 نيفو 4 نيفو 5 نيفو 6